السلام عليكم اخوتي، معكم الرئيس بردينو. سلام على شعب الجزائر داخل الوطن وخارج الوطن. نحيي خونا اللي جانا بهذا المعجون زمزم، وهو تعبير التوته فيصل المعجون. تحياتنا لك، وراك عاجبنا وراك في شباب الله يبارك، والحمد لله راه عجبتنا خويا، وان شاء الله ربي يجيب لك التوفيق. حنا كاع الناس اللي تبغي تخدم رانا واقفين معها، حنا نبغوا الخدام، ما نبغوش الخاين، وما نبغوش المفسد، وما نبغوش اللي ياكل الحرام. فيصل المعجون خويا بارك الله فيك. وهاد العقده خوتي راها ب l'agrément من عند وزارة الصحة خويا. هاي الله يبارك، كاينه toutes les qualités خوتي. مرحبا بكم خوتي، دخلوا على في صلب الموضوع خوتي. منا قبل لا ندير هذه الفيديو رايح نهنأ رجال الامن ورجال الدرك على المداهمات اللي راهم يقوموا بها اتجاه واحد الاشخاص. حنا نطلبوا ربي يهديهم، يا اصحاب السيوفه، اصحاب كذا. يا حنا الا درنا بالسيوفه ودرنا بحاجة، هذوك des vidéos خوتي، حنا ما خرجناش بهم برا، ما هددناش بهم، ما روعناش بهم الجوارين. يا هكا وكون ما تكونش هذه المداهمات، كون ما تكونش المداهمات يكون رعب في الولايات وعبر الدائرات. هذه يا خوتي. منا نشكر رجال البياري، ال BRP، les RG، رجال الدرك، كل كاع الكاسكيطه منا نشكرها خوتي على هذا الموقف الشجاع اللي راها قايمة به. يا تاني الناس انحقرت خويا، يا تاني كاين واحد العباد حاشاكم خوتي حقارة، يحقر خوه ويحقروا غير الضعاف. كان يجيه بامبي والله ما يهضر معاه. منا خويا دير التهنئة نتاعكم، راكم عاجبيننا وراكم الشباب، استمروا وربي ان شاء الله يكون معكم. ما راها تحقركم الدولة، ما راها تديكم، يا دولة راها بالتمام. عندنا شي نقائص نتاع غلاء الاسعار، نتاع المحسوبيه، نتاع بن عميس، عندنا نقائص هنا في الجزائر، ما نقولكش ما عندناش، عندنا الرشاوي، عندنا les postes بن عميس، عندنا كلش، لكن دوكا دوكا خوتي ونجيبوها. يا ان العالم اليوم راه مخروط خوتي، والعالم اليوم راه في حروب، والحروب هذه غادي تستمر من بلاد للبلاد. يا c'est la troisième guerre mondiale، استعدوا لها خوتي، ما تروحك ما تروحك. الحمد لله كاع راهم متكلبين على هاد البلاد باش ياكلوها خوتي ويخلطوها في هاد البلاد. حنا نتمنوا الامن والامان لبلادنا، والبركة في الجيش تاعنا اللي راه قايم بالواجب تاعه. وهذا الشيء واجب، راه يقول لك الجيش بلا مزيتي، انني حامي الوطن. بارك الله فيكم، يا بارك الله فيكم، راكم تقوموا في عمل نبيل. كاين شي ناس خويا راهم يتعدوا على جوارينهم، راه يصدم على جاره، راه يحقر جاره، راه يدير كذا، وهذه مهم هلويسات خوتي، وهاد الحاجة اللي تخدر الانسان. يا انا نقول الله يعفو عليك، حنا ما نشتموك، ما نقول لك وين تحبس هاد الصوالح، وين تتنفس الجزائر. يا بيعت اعز الشباب تاعها في الربيع العمر، بيعتهم راهم في السجون. غادي انت تقعد غير في الحبس، غادي انت تقعد غير جوج ما مور جوج ما حتى فمك يطيح في الحبس، حتى تشبد في الحبس. يا سيادك من موراك تلقاهم تزوج عليك، تلقاهم غير في الجديد. يا الى ربي ما عطاكش سيارة، اخدم ودير سيارة ما فيها والو، ودعي الله بكر صلي الفجر ودعي الله، قول له يا ربي صبح صبح ومن صلى على النبي يربح. بصح باش تروح انت تهلك خوك، راه يهضر معاك بنادم وكما جاتش الدولة. راه يوسف تاع بليده مسكين، كي داير الله يبارك، هذاك يموت، هذاك تقتله خويا، هذاك كان يجي يضربني ندير يديا مورايا. انا له الشيطان، نتوما تاني تغيطوا. عندنا الشعب تاني هنا، حاشا ولله، شعب الجزائر شعب راجل، حتى حنا تاني تغينا خوتي. حنا ولينا حنا ضعيف نحقروه مسكين. يا كاين اللي راهم يفوتوا عليه بنات الناس تاني، يقعد يعكس لبنات الناس، مرتها راجل فاتت، بنتها راجل فاتت، تبغي اختك يعكسوها لك. يا انت اللي راهم اليوم انا الصباح فوت، يا فوت، يا راهم كاينين صحاب les parcs مساكين راهم يخدموا ياكلوا خبز، الله يعاونهم مساكين. يا بصح كاين واحد ثلاث اشخاص انا ما عاجبينيش. Toujours chaos. روح من جهة la poste تشوف toujours chaos. شراب ينحط la MAC تاع حنا شراب فيها، شراب راه في la MAC تاع مكان عمومي. سبحان الله العلي العظيم. لازم تكتفوا لهم الدوريات. معليش ولا اعطيني نكوه في الطريق فتشه la rafle نبغوا كيما هاك حنايا، parce que حنا تغينا، حنا ردينا رواحنا ça y est شوية العصا اللي ما نعصا. مليحة. سبحان الله العلي العظيم، نقيها. حنا رانا باغيين دولتنا تنقي. راه كيف الشباب رجال الامن الله يستركم، ما راهمش يظلمونا بسكين، حاشا ولله. حنا اللي رانا نظلموا نفوسنا، حنا اللي ما قدرناش رواحنا، قادر نروحوا كي قادروك الناس. قدر ما تسوى، قدر ما بكري كان يقول لك قدر ما عندك قدر ما تسوى، درك قدر عقلك قدر ما تسوى. تاني نتوما خوتي دخلتوا في لعب وعر عليكم. صارت الناس اليوم فتشوا النساء، تاني النساء فتشوا لهم السكان، فتشوهم من حقك، هما راهم يرفدوا الصاروخ ويرفدوا المهلوسات. انسان بعقله يروح يهبل روحه، صاروخ دايرينه المرضى رايحين تاكلوه، المرأة تاكل والراجل تاكل، حاسبيننا كابيا. كاين اللي راهم يخدموا في مؤسسات محترمه وياكلوا الصاروخ. على بالي بكلش، على بالي كي يدور.